السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بكم. انا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جيهان الانصاري. طبعا مع بعض هنتعلم مع بعض الوحدة بتاعة البلوزة اللي احنا عملناها، او السترة اللي هي بدون اكمام. هنعملها مع بعض ان شاء الله. نص الوحدة عملنا الوحدة في الفيديو اللي فات، والنبات هنعمل كمان نص الوحدة عشان يبقى معاكي الخطوات بتاعة السترة كاملة. يعني معاكي الوحدة وكمان وزنها ومقاساتها، وفي نفس الوقت معاكي كمان بقية الوحدة اللي هي نص الوحدة، الجزء التاني من السترة اللي هو نص الوحدة. وطريقة تشبيك لو حابين برضو ياريت تكتبولي في التعليقات أوضحها لكم. تجميعات البلوزة لو برضو حابين أكملها ياريت تكتبولي في التعليقات وأكملها لكم. هحاول يعني أكملها بإذن الله. السؤال حلقة اللي فاتت وكان بيقول ما هو لقب النبي صلى الله عليه وسلم قبل البعثة، وكان لقبه الصادق الأمين. عفوا. هنيجي دلوقتي ونسأل سؤال حلقة النهاردة ونقول ما هي كنية النبي صلى الله عليه وسلم، النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ما هي كنية النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ يا ريت نعرف في التعليقات ونستفيد كلنا. هنيجي النهارده لحلقة النهارده ونعرف ازاي نعمل نص الوحدة عشان يكمل معايا الصورة بتاعة السترة كلها وتبقى معاكم كل تفاصيلها. تمام. هنبدأ النهارده ونقول بسم الله. عملنا الوحدة بتاعتنا وهنبدأ مع بعض نعمل نص الوحدة، وهي برضو البداية هي اللي هي 4 سلاسل. بنعمل البداية عقدة البداية وبنطلع بخيط إليزا كوتون جولد وإبرة رقم 3 و4 1 2 3 4 و4 غرز. نيجي هنا ونبدأ نعمل الغرزة بتاعتنا بالشكل ده بمنزلقة الخيط الناحية التانية، وهبدأ أطلع بس أوضح الفتحة بتاعت الدايرة معايا ضيقة شوية معلش، نوضحها مع بعض. نطلع 1 2 3 4 وباخد الخيط وادخل في الدايرة. نخلي بالنا عشان ما ندخلش غلط، ونيجي نعمل عمود بلفة. احنا عملنا 4 سلاسل، نخلي بالنا. وبعدين 2 سلسلة وبعمل عمود بلفة. تمام. وبعدين 3 سلاسل وبعمل عمود بلفة تاني. طبعا دي الوحدة اللي بتبقى في النص. بعمل 2 سلسلة باجي اعمل عمود وبعمل سلسلة وعمود تاني. تمام. دي نص الوحدة ودي بدايتها. باجي انا السطر اللي وراه بطلع 1 2 3 4 بلف الخيط وباجي نفس الخطوة بالشكل ده، الف الشغل بتاعي واجي هنا وبعمل عمود 2 عمود 3 عمود بلفة وبقفلهم مع بعض بالشكل ده بمنزلقة. وبعمل المنزلقة دي هعتبرها غرزة واعمل غرزة تانية واجي في 2 سلسلة اللي هنا. عملت واحدة هنا، نيجي في 2 سلسلة دول 2 سلسلة هنا، دي هنا اللي هي اللي في النص 3 سلاسل. 2 سلسلة دول وبعمل واحدة تانية. تمام. زي ما عملت في الضلع اللي فات اللي في الوحدة التانية بالشكل ده. نفس الفكرة 1 2 تاني وباجي في النص هنا في الوحدة اللي هي 7 اللي هي حرف الفي، بعمل الوحدة بتاعتي 2 3 عواميد مع بعض بقفلهم وبطلع 1 2 3 سلاسل وباجي في نفس المكان وبعمل وحدة تانية. تمام. من 3 عواميد بالشكل ده. تمام. بطلع 1 2 وباجي هنا في 2 سلسلة. نخلي بالنا برضو من التفاصيل. بنعمل واحدة تاني مكونة من 3 عواميد مع بعض.
تمام. بعدين 2 سلسلة، وباجي فيه هنا سلسلة طبعا، وباجي اعمل وحدة تاني. نركز مع بعض. من 3 عواميد ونقفلهم، وبنطلع بمنزلقة، وبنعتبرها دي سلسلة علشان ما نبقاش نزود اوفر. بعدين بنيجي هنا وبنعمل عمود بس بلفتين. تمام. ادي الخطوة بتاعتنا، سهلة جدا وبسيطة معايا. هنبدأ مع بعض السطر اللي وراه، وبنطلع ب4 سلاسل، 1 2 3 4. بلف الشغل بالشكل ده، وباجي في الغرزة اللي هي السلسلة اللي هنا، وبعمل 2 عمود. تمام. بدخل في الغرزة بتاعت اللي هي منزلقة هنا، بعمل عمود في 2 سلسلة هنا، بعمل 2 عمود، وبرضو هنا الغرزة هنا منزلقة بعمل عمود في السلاسل الاتنين، بعمل 2 عمود في تجمعات الغرز هنا، بعمل عمود، وفي ال3 سلاسل هنا بعمل 2 عمود، 2، وبعدين 3 سلاسل، وبعمل في نفس المكان هنا 2 عمود. بعدين بعمل بنفس الطريقة في المنزلقة هنا، هنا بعمل عمود، بعمل في السلاسل هنا عمود، 2 عمود، وفي الغرزة بتاعت المنزلقة هنا عمود، في ال2 سلاسل هنا بعمل 2 عمود، في غرزة المنزلقة بعمل عمود، وهنا بعمل 2 عمود، بعدين سلسلة، باجي اخد الخيط وبعمل 2 عمود في نفس المكان، عمود بلفتين في نفس المكان. تمام. اهي الخطوة بتاعتي. شايفين جمال المثلث ظبط زي عامل ازاي؟ باجي الخطوة اللي وراها بعمل 1 2 3 4، بلف الخيط، وباجي هنا في نفس المكان وبعمل 2 عمود، 1 2، بعدين باخد سلسلة وباجي اسيب عمود، واعمل في العمود التاني عمود، سلسلة، اسيب عمود واعمل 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 عمود، سلسلة، واسيب عمود، وباجي هنا في الركن بعمل 2 عمود، 2، وبعدين 3 سلاسل، 3 1 2 3، وبعمل في نفس المكان 2 عمود، 2. تمام. بعدين سلسلة، وبسيب عمود واعمل عمود. تمام. سلسلة، بسيب عمود بعمل عمود، سلسلة، بسيب عمود واعمل عمود، سلسلة، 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 وفي السلسلة اللي هنا دي في النص بعمل 2 عمود، وبعدين سلسلة وعمود بلفتين، وبعمله في نفس المكان. سهلة جدا. لو انا بعمل بسرعة ممكن توقفي الفيديو وتعمليه السرعة بتاعة الفيديو تعمليها على بطيء أبطأ من كده، بحيث تستوعبي معايا الخطوات. شايفين جمال الوحدة في منتهى الشياكة. نص الوحدة جميل جدا جدا جدا، مشجع جدا ان الانسان يعمل الوحدة بتاعة السترة بمنتهى السهولة وجمال. فاضل بس الخطوة الاخرانية اللي هنعملها مع بعض برضو، ومش هتروحوا مني في حتة. هنبدأ مع بعض.
وبطلع برضو ب4 سلاسل، 1 2 3 4، بلف الشغل كده وباجي في السلسلة هنا وبعمل 2 عمود. تمام. والخطوة دي ان انا بمشي فوق كل عمود بعمود، نركز كويس قوي. باجي هنا فوق العمود وبعمل عمود اللي هما الاتنين اللي من تحت دول، وفي هنا سلسلة بعمل فوقيها عمود، فوق العمود عمود، وفي السلسلة اللي في النص بعمل عمود بلفة، فوق العمود عمود، فوق السلسلة عمود، وهكذا بشتغل لغاية لما اوصل طبعا للنص المسافة. عادي جدا بتعملي بقية الوحدة ونص وحدة، بتبقى نفس نفس سهلة. الخطوة دي سهلة جدا، ما فيهاش اي تعقيدات ولا يعني سهلة، ما فيهاش دقة ولا فيها حاجة جديدة. 3 سلاسل بعمل 2 في نفس المكان، وهي دي الوحدة اللي في النص بالشكل ده. وبعدين ببدأ برضو بعمل فيه العمود فوق كل عمود عمود. خطوة قلت لكم. بصوا بعيد بقى الركن اللي قبل كده، الضلع اللي قبل كده، ضلع المثلث ده، بعيد بعيد شغل الضلع الناحية التانية زي ما عملت في الضلع التاني. الضلع اليمين هو يميني، عملت فيه ضلع الشمال بالشكل ده بنفس الخطوات. تمام، مفيش اي تغيير اهو. يا بس الركن اللي هو في الاخر هو بس اللي بقى فيه التركة الزيادة اللي بنعملها، غير كده عادي جدا. جينا في الركن اهو، عملنا في السلسلة 2 عمود، وبعدين سلسلة، باخد الخيط على 2 وبدخل في نفس المكان وبعمل عمود بلفتين، علشان العمود بلفتين وانتي بتشتغليه بيديكي الاستقامة اللي احنا محتاجينها، عشان الخط بتاع النص وحدة تطلع بخط مستقيم بالشكل ده، ما تلفش وتعمل كده. تمام. هي كمان الخطوة دي في الشالات اللي هي مثلث. تمام. لما تحبي تعملي الشال مثلث بتبقى بخط مستقيم، بيبقى نفس الطريقة. لو الغرزة ب3 لفات او بلفتين بتعملي العمود بالجناب هنا من خط هنا مستقيم بلفتين. تمام. في نهاية كل شغل، وانا عملت اكتر من شال بالشكل ده عشان اعرفكم ازاي تعملوا الخط مستقيم. مش عايزة تعمليه خط مستقيم، ممكن تعمليه عادي جدا زي ما بتشتغلي، بس هيعوج منك وهيعمل كقوس كده، فمش هيديكي الاستقامة دي. اللي حابب يعمل القوس ده يعمله عادي، يعني مفيهاش مشكلة، بحيث يبقى ملفوف شوية على الكتاف. لكن اللي عايزه خط مستقيم وبالدقة ديت لازم يعمل عمود بلفتين في الاخر هنا. تمام كده انا عملت النص وحدة بتاعتي اهي. طبعا انا بشبك حسب انتي اتجاه الشغل بتاعي، يعني الوحدة بالشكل ده من تحت ممكن تعملي كده زي ما انت عايزة كمان، بس طبعا علشان الدقة بتاعتي ما ينفعش كده، هي بتيجي بالشكل ده. تمام، يعني عشان المقاس اللي انت عاملاه واللي انا عامله معاكي اهو بيبقى كده، والوحدة التانية بتبقى الناحية دي، بتبقى دوت مثلا ده النص التحتاني من السترة، يعني ده بيبقى ناحية الوسط لو حابين ناحية الوسط، او طبعا عند الكمام من فوق بيبقى فيه جزء زي ما وريتكم في الصور، بيبقى فيه جزء فوق بيبقى محتاج النص ده. تمام. وبتكملي هنا واحدة مربعة وهنا واحدة مربعة تبقى جنبها، ونقفل طبعا الرسمة اللي انا عطيتها لكم الوحدات، وشكل الوحدات عندكم موجود. تمام. الرسمة اللي انا وريتها لكم عبارة عن دوران الصدر 106 سنتي، دوران الصدر 106 سنتي، يعني شكل الوحدات 106 سنتي. طبعا وزن الوحدة بيختلف، يعني الوحدة دي اللي انا وريتكم صورها عبارة عن 9 سنتي في 9 سنتي، 9 سنتي في 9 سنتي الوحدة بتاعت الرسمة اللي انا موريها لكم. طبعا السترة ودوران الصدر 106 سنتي،
تمام. فعشان كده انا مكتوب عندكم الطول وطول السترة وعرضها، عشان حد عايز يعمل نفس المقاس زي ما قلت لكم. بس في خطأ انا قلته، ان الوحدات عبارة عن 15 وحدة، من الصغيرين من نص وحدة 15، ومن المربع 38 وحدة. انا قلت في الفيديو اللي فات 12، لا هي 15 وحدة. 15 وحدة نص وحدة بالشكل ده، و38 وحدة من دي، عشان تعملي المقاس اللي موجود في الصورة. تمام. طبعا انا قلت لكم دوران الصدر 106 سنتي، ده عشان يعرفكم انت محتاجة تعمليه لسن كام. انت محتاجة بس تعرفي دوران الصدر الصدر المقاس، هتعرفي انت عايزة مقاس قد ايه، وتعرفي كمان محتاجة تكبري الوحدة او لا. تمام. شكرا لكم جدا، وان شاء الله اشوفكم بخير، ويا رب تكونوا كلكم جميعا في الف خير وسلامة، والى اللقاء باذن الله وفيديوهات اخرى اجمل واجمل. مع السلامة، مع تحياتي جيهان انصاري.